السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واش راكم متتبعين أوفياء؟ نتمنى la vidéo تاع نهار اليوم تلقاكم كامل بخير في نعمة والحمد لله يا ربي. كما راكم تشوفوا معايا اليوم تكملة الفيديو السابق، شاركت معكم الصباح من كاب فالكو من أرزي ولاية وهران. كما تشوفوا معايا هذا الصباح بكري قيس يعني 6:30 7 غير هكا، يعني كما يقول لك اللي بغى الدنيا يبكر واللي بغى الاخرة يبكر. كان عندنا خرجه، كنا رايحين لل manège، كنا ماشيين مستغانم. شاركت معكم مقتطفات يعني من قهوة الصباح حتى المساء، يعني مقتطفات خفيفة بزاف، ما شاركتش معكم كلش. كما تعرفوا التصوير ياخذ بزاف الوقت منا، حاجة اللي صورتها راني نشاركها معكم. وهذه هي كما شفتوا معايا تقهوينا الصباح وخرجنا، يعني ركبنا البيس من ارزيو لمستغانم، من بعد الترام يحطنا direct عند ال manège، عند حديقة التسلية والحيوانات، يعني بزاف شابة. يعني أول مرة نزور حديقة التسلية نتاع مستغانم، بزاف شابة وعجبتني بزاف بزاف بزاف، حاجة واحدة أخرى كاع. هنايا شاركت معكم مقتطفات من الترام أنا وبناتي ربي يخليهم لي إن شاء الله. وهنايا بعد ما وصلنا وانا داخلين، بنتي صغيرة راه فرحانة وتجري، ما بغاش كامل تحبس، هي تجري وانا موراها. عجبها الجو تما، عجبها كلش. كما قلت لكم صورت مقتطفات قليلة. هنايا صايرة نشوفوا في الحيوانات قبل اللي جوي كامل الألعاب، شفنا الحيوانات، ركبت بنتي كبيرة في الحصان كما قلت لكم معايا. كانت في ال début خايفة، mais من بعد صاي اختها ما بغاش تركب معاها، فضحتنا بالزقوم. l'essentiel صورت مقتطفات ما لقيتهمش، حطيتهم في فيديو من بعد ما لقيتهمش، ما على باليش واش صرا. l'essentiel هنا بغيت نشارك معكم هاد الوصفة نتاع ال courgette، يعني بزاف خفيفة وبنينه وسهلة وتوالم الصيف بزاف. كما كنتو معايا هذه courgette راني قطعتها des carreaux وقليتها في شوية نتاع الزيت، يعني حطيتها تتقلى مع شوية ملح وفلفل كحل، هذا مكان نخليها تتقلى وطيح لي. وهنا الدجاج بعد ما طاب راني نوريكم فيه، طيبته في كاس، يعني قيس كاس تاع الماء مع توابل الدجاج وشوية ملح، هو تاني خليته حتى طاب كامل وحمرته غير في الزيت نتاعه، يعني ما درت له والو، حمرته غير في، يعني حتى نشف يبقى فيه شوية تاع الزيت حمرته فيه، يعني ما قلعتش يعني ال bouillon نتاعه ودرت له الزيت ولا. وهنا هادو عندي 5 حبيبات تاع البيض مع علبة نتاع التونه تاع الطماطم وعلبة نتاع الزيت، خلطتهم مع حبيبات تاع البيض ونزيدهم على هذيك ال courgette من بعد. والفلفله بعد ما شويتها عادي وقشرتها، بعد ما نقشروها ما نغسلوهاش بالماء باش ما يروحلهاش داك ال goût الشباب تاعها، نقطعها شوية رقيقه مع حبه تاع طماطم وحبه نتاع بصل وشوية نتاع الثوم وشوية نتاع les épices، ملح، فلفل عكري، يعني شوية فلفل كحل، شوية كركم، l'essentiel راكم تعرفوا، ونخلوها طيب. يعني طابت لي هي الدجاج مع بعض، يعني malgré ما تديش الوقت، بصح كي خليتها طابت لي bien وتعسلت لي bien تاني. هنا بعد ما طاحت لي هذيك ال courgette، يعني ما تديش الوقت، حاجة نتاع 7 دقائق 6 دقائق، يعني ماشي بزاف. ندير عليها هذاك البيض بالطوماطيس، بالطون، يعني انا خلطت درت الطوق تاع الطماطم ودرت نتاع الزيت عادي، ونخليهم يطيبوا لي كيما الخبزة. يعني انا هنايا المقله ما ساعدتنيش، هذا مكان كانت تلصق لي شوية malgré درت الزيت وكل شيء، من بعد ما جاتنيش خبزه، يعني نخليها تشد روحها ونقلبها في حاجة ونحطها. انا قلبتها غير بهذاك هاد la louche المسطحه هادي، يعني مع المقله اللي كانت تلصق لي ما ساعدتنيش. المهم نتمنى تكون وصلتكم الفكرة، تقدروا ديروها fromage râpé ولا المثلثات، حتجي بزاف الوصفة بزاف بنينه، surtout للناس وليداتها ما ياكلوش ال courgette. وكما شفتوا راهي خفيفة وصيفيه وتوالم يعني للخرجات، يعني خدامات، حاجة خفيفة ولا. وهنايا بعد ما طاب موجد كلش l'essentiel، حطينا تعشينا، يعني حاجة خفيفة وماشي خفيفة، يعني حاجة خفيفة وتشبع وتقنع مع شوية غازوز، راكم تعرفوا تنجموا ترافقوها بشلاضه، يعني هذيك الخضراء ولا راكم تعرفوا. انا نعطيكم افكار وانتم تكملوا من عندكم. وفي النهار الموالي كما راكم تشوفوا تاني في الصباح شوية بكري بكرنا شوية، هذيك هي قسم نوجدو روحتينا والصغار كي تكونوا تعرفوا كي يكونوا معكم الصغار وكل شيء ونخرجوا. كما يقول لك اللي بغى الدنيا يبكر واللي بغى الاخرى يبكر، كنا toujours نبكروا بصح عيينا، يعني سيمانه وحنا نرقدوا retard ونوضوا بكري، يعني حاجة تهيي لاعيه، mais كي تعيا على حاجة اللي تفرحك والله العظيم بحر على العيا وبحر على كلش. رحنا لل jardin اللي في وهران حدا مدينة جديدة، بزاف شابة هي القعدة وكل شيء، يعني كنت زرتها من قبل وعجبتني. جابنا فطورنا هنا وفطرنا. وفوتنا المقيل هنايا، يعني والصغار يلعبوا لقاو روحهم بزاف. يعني عام على عام ال jardin راهي تتبدل، ما على باليش واش هيدا. انا عام على عام حاجة الدنيا تبدلت كامل، ما على باليش علاه. l'essentiel الصغار يكونوا فرحانين ويعجبهم الحال، هذيك هي الفايدة. انا كبيرة وعجبني الحال، راهم اللي صغار. ملي نخرجوا وهما يجروا، يعني غير يجروا une fois تبدلي البلاصة يعجبك الحال. هما ثاني ملي مشينا وهما غير يجروا، غير نولوا للدار يطيحوا KO. تقولي هادو شوفوا واش كانوا يديروا، هما كانوا غير يلعبوا مساكين وبدلوا الجو وراكم تعرفوا. كما ذكرت لكم من قبل، يعني ما صورتش كلش، ويعني حاجة اللي كنت نصورها راني نشاركها معاكم. يعني حاجة اللي نصورها كما تعرفوا التصوير يدي بزاف الوقت، وما بغيتش نشغل روحي غير بالتصوير، يعني بغيت نعيش اللحظة. يعني من بعد هذا اليوم زدنا رحنا لجنة الاحلام، يعني ال manège نتاع وهران، زدنا حوسنا فيه هو تاني ولعبنا وكل شيء. انا كبيرة ولعبت l'essentiel فوتناها مليحة. وكما كتشوفوا معايا هنايا راني نوريكم هذه يعني طاقة تاع الفوق تاع الدار اللي رانا كاريين، راني نوريكم من برا. هنا رانا نودعوا في الدار صاي، يعني نقيناها وسقيناها، يعني كيما لقيناها خليناها ولا خير من اللي لقيناها. يعني كما تعرفوا كانت عندنا امانه، صح رانا كاريين ومخلصين، mais كانت عندنا امانه، نقيناها سيقنا كلشي رجعناه لبلاصته. وهنايا راني نوريكم كيفاش خليناها صاي، وجدنا قشنا كلشي لميناه. وراني نوريكم نظرة يعني التالية نتاع الدار. والله ما يعني ما سخيناش نخرجوا، ما سخينا بلاصة كي تعجبك ما تسخايش تخرجي. كيما قلت لكم صح النهار الاول ما كناش مولفينها وجاتنا شوية و l'essentiel، بصح من بعد صاي ولفنا. او درت لكم نظره شاملة على الدار كيفاش خليناها وخرجنا. يعني باش خرجنا تقول صاي انايا ربيت ليها الكبده الدار هذه. هنا نوريكم في ال salle de bain، يعني ما وريتها لكم في الجولة الاولى نتاع اللي درتها لكم تاع الدار، هذا علاش شاركته معكم دروك. هو تاني سيقناه تسيقه خفيفة وكل شيء، والكوزينه تاني نقيناها. هذه هي نظره كاملة. يعني الدار راهي في Cap Falcon، في Cap Falcon في فيرزي وفي وهران. يعني الناس اللي مهتمة يعني مليحة équipée ومقابله البحر، يعني بلاصة مليحة. بلعنا وخرجنا نودعوا البحر، نظرة أخيرة للبحر، يعني للشط اللي كان حدانا نتاع les rochers هذا نتاع ال Cap. وصورت لكم، شاركت معكم شوية مقتطفات من برا. يعني ماشي هنا وال retour، يعني ما وليناش direct، مشينا درنا عاد زيارة للأقارب تاعنا، يعني عندنا أقارب تما درنا لهم زيارة باش ركبنا ورجعنا للولاية نتاعنا. وحتى لهنا راني لحقت معكم نهاية الفيديو، نتمنى يكون نال إعجابكم. ما تنساوناش من j'aime خوتي خواتاتي، واللي اول مرة يزور القناة ضغطوا على زر الاشتراك، ودمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم.